النهارده هنعرف ازاي نغير معجونها اللي بيتحط على البروسيسور في الكيسه. يلا نشوف الفيديو. اول حاجه هنحتاجها وهي الفوطه المايكرو فايبر، دي اول حاجه. تاني حاجه هنحتاج سيست الكحول. تالت حاجه هنحتاج فرشة، اي فرشة، مش شرط الشكل ده، ممكن تبقى فرشة اسنان بس مش مطربة. واخر حاجة مادة اللي هي معجون التبريد، ده بيبقى شكلها. سيب لكم صورة ليها على الشاشة. دي المادة معايا. نفتح الكيسة من هنا كده، ان احنا نشد الجزء ده وتروح طالع كده. طبعا البروسسور في الجزء ده كده حتى السودا، فاحنا هنضطر ان احنا نوسع الدنيا، نوسع علينا شوية. ادي مسمارين، ادي مسمار هنا ومسمار هنا اهو. هعمل زوم ان عليهم دلوقتي، نفكهم دلوقتي. استخدم اي مفك صليبة. نحاول ان احنا ننضف جيب الفرشة كده بحيث انها تبقى نضيفة جدا، ونرجع لكم تاني. طبعا حاولنا ان احنا ننضفها كده بس معرفش. ده الجزء النحاس اللي احنا عملناه، كان عليه المعجون الناشف القديم. نضفنا الجزء البلاستيك وعملنا جيب فرشة كده على قدر الامكان، شلنا التراب منه. نيجي بقى نركن دي في جنب، نحطها هنا. نتجه للكيس. ادي الجزء اللي في البروسيسور اهو. ادي المعجون كان بايظ حاله خالص. احنا دلوقتي هننقي حتة نضيفة جدا من الفوطة المايكرو فايبر، ننقي حتة نضيفة منها جدا، نحط عليها كحول. نحط ده تاني بس نأكد ان مفيش اي معجون جه هنا خالص. في البنات دي مفيش اي معجون جه يمتها. حطها بالعدلة الصح، بالعدلة الصح عشان الجهاز ما يبص. نقفل تاني، نأكد عليها مرة تانية ونخلص الفوطة. نجيب حتة من الفوطة بس ناشفة، معلهاش معجون ولا حاجة، ننضف بيها الدنيا. ده دور السيرمال بلين. نشيل البتاع دي كمان اهي، وننقي حتة في النص جدا، نحط فيها نقطة زي البسلة كده، زي ما انا حطيت، عشان لما بتكبس عليها النحاسة دي بتوزعها.
احنا ممكن نحط بس في النص سنة وما نتقلش جامد. هسيب لكم لينك طبعا السيرمينال. بعدين نعمل ده بالعدل الصح. العدل الصح ان في الحتتين دول يدخلوا في الحتتين دول كده، يدخلوا في الحتتين دول فبيعملوا زي باب كده او مفصل. احنا بنضغط عليها كده نتأكد ان احنا رابطين كويس جدا او مصمم. كده سبتت كله تمام. نرجع نرص الكيسة تاني. جهزنا كل حاجة زي ما كان طبيعي. نقفل الغطا الماء سمعنا التكة كده خلاص. ننتقل لفترة التجربة. بس كده، دي كانت كل حاجه بالنسبه للفيديو النهارده. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك، سبسكرايب، تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. سلام.